يا مرحبا في محل قال وجواد حيا الله الليلة فاف القلب والعين يا مرحبا ما صدع عصفور بنشاد واشتقت لغناه بين الحين والحين يا مرحبا والفرح ذا شاعم عاد وحضوركم زاد شوقي يا محبين حفل المشايخ عبد المحسن اشداد كمال لزومه وانا لازمه يعنيني يستاهل المدح شيخ يقدح زناد بصيط كفه تقرب الموازين حلوة الشمايل طريق مبعد ماده بشير وجهه تقول من السلاطين مدح الجواد الكريم احسان وعباده واليام دحته معارفه تزكيني بالذات لو كان قر من تنطق امجاد في مثل هذه حريص ولا توصيني ولا تنسى عضيد الجنب وعماد عبد الله الفاصل بين العسر والليل الله يبارك لابو سلطان فولاده بزواج فيصل والسلطان الميامين من عزوة تكسب النوم سوى زيادة الله جعلهم رجوما للشياطين انمور للحرب والهيئة والرادة قضات للحق عرفوا موامين ورقابهم عند خيل الوجه سدادة وجيههم بيض والسمعة براهين المجد والعز والفرسان والقادة ثقفان في نصرة أهل الحق والدين تقيف طوق الحجاز وثالث أوتاد وأخبارهم ما توفي الدواوين يا سادة الشعر لا قم تمدح السادة الكف وطيرها واجعل له جناحين الشعر ما شاقني في مدح جلادة حاشا وكلا ولا حرك شراييني بنات فكري من الجزرات واللادة وبيوت شعري على العليات والديني امتاز في وصف ممدوح على العادة من دون رابط على قبينه وبيني صلاة ربي على المختار واحفاد ما سال سيف الجهاد بدر وحنين يا لالي يا لالا يا مرحبا في محل قال وجواد حيا الله الليلة فاف القلب والعين يا مرحبا ما صدع عصفور بنشاد واشتقت لغناه بين الحين والحين يا مرحبا والفرح ذا شاعم عاد وحضوركم زاد شوقي يا محبين حفل المشايخ عبد المحسن اشداد كمال لزومه وانا لازمه يعنيني يستاهل المدح شيخ يقدح زناد بصيط كفه تقرب الموازين حلوة الشمايل طريق مبعد ماده بشير وجهه تقول من السلاطين مدح الجواد الكريم احسان وعباده واليام دحته معارفه تزكيني بالذات لو كان قر من تنطق امجاد في مثل هذه حريص ولا توصيني ولا تنسى عضيد الجنب وعماد عبد الله الفاصل بين العسر والليل يا مرحبا في محل قال وجواد حيا الله الليلة فاف القلب والعين يا مرحبا ما صدع عصفور بنشاد واشتقت لغناه بين الحين والحين يا مرحبا والفرح ذا شاعم عاد وحضوركم زاد شوقي يا محبين حفل المشايخ عبد المحسن اشداد كمال لزومه وانا لازمه يعنيني يستاهل المدح شيخ يقدح زناد بصيط كفه تقرب الموازين حلوة الشمايل طريق
بشر وجهه تقول من السلاطين مدح الجواد الكريم احسانه وعباده واليا مدحته معارفه تزكيني بالذات لو كان قر من تنطق امجاده في مثل هذه حريص لا توصيني ولا تنسى عضيد الجنب وعماد عبد الله الفاصل بين العسر والليل الله يبارك لابو سلطان فاولاده بزواج فيصل والسلطان الميامين من عزوة تكسب النماس وزيادة الله جعلهم رجوما للشياطين انمور للحرب والهيئة والرادة اقضات للحق عرفوا موامين ورقابهم عند خيل الوجه سدادة وجيهم بيض والسمعة براهين المجد والعز والفرسان والقادة ثقفان في ناصرة أهل الحق والدين تقف طوق الحجاز وثالث أوتاد وأخبارهم ما توفيها الدواوين يا سادة الشعر لا قم تمدح السادة الكف وطيرها واجعل له جناحين الشعر ما شاقني في مدح جلادة حاشا وكلا ولا حرك شراييني بنات فكري من الجزرات واللادة وبيوت شعري على العليات والديني امتاز في وصف ممدوح على العادة من دون رابط على قبينه وبيني صلاة ربي على المختار واحفاد ما سال سيف الجهاد بدر وحنين يا لالي يا لالا يا لالي يا لالا ما سال سيف الجهاد بدر وحنين يا مرحبا في محل قال وجواد حيا الله الليل فاف القلب والعين يا مرحبا ما صدى عصفور بن شاد واشتقت لغناه بين الحين والحين يا مرحبا والفرح ذا شاعم عاد وحضوركم زاد شوقي يا محبين حفل المشايخ عبد المحسن اشتاد كمال لزومه وانا لازمه يعنيني يستاهل المدح شيخ يقدح زناد بصيط كفه تقرب الموازيني حلوة الشمايل طريق مبعد ماده بشير تقول من السلاطين مدح الجواد الكريم احسانه وعباده واليا مدحته معارفه تزكيني بالذات لو كان قر من تنطق امجاده في مثل هذه حريص ولا توصيني ولا تنسى عضيد الجنب وعماد عبد الله الفاصل بين العسر والليل الله يبارك لابو سلطان فاولاده بزواج فيصل والسلطان الميامين من عزوة تكسب النماس وزياده الله جعلهم رجوما للشياطين انمور للحرب والهيئه والراده اقضات للحق عرفوا موامين ورقابهم عند خيل الوجه سداده وجيهم بيض والسمعه براهين المجد والعز والفرسان والقاده ثقفان في ناصره اهل الحق والدين تقف طوق الحجاز وثالث اوتاد واخبارهم ما توفيها الدواوين يا ساده الشعر لا قم تمدح الساده الكف وطيرها واجعل له جناحين الشعر ما شاقني في مدح جلاد حاشا وكلا ولا حرك شراييني بنات فكري من الجزرات واللاده وبيوت شعري على العليات والديني امتاز في وصف ممدوح على العاده من دون رابط على قبينه وبيني صلاه ربي على المختار واحفاده ما
سال سيف الجهاد بدر وحنين. يا لالي يا لالا يا لالي يا لالا ما سال سيف الجهاد بدر وحنين. يا مرحبا في محل قال وجواد حيا الله ليلة فاف القلب والعين. يا مرحبا ما صدع عصفور بن شاد واشتقت لغناه بين الحين والحين. يا مرحبا والفرح ذا شاعم عاد وحضوركم زاد شوقي يا محبين. حفل المشايخ عبد المحسن اشداد كمال لزومه وانا لازمه يعنيني. يستاهل المدح شيخ يقدح زناد بصيط كفه تقرب هالموازين. حلوى الشمايل طريق مبعد الماد بشير وجهه تقول من السلاطين. مدح الجواد الكريم احسان وعباده واليا مدحته معارفه تزكين. بالذات لو كان قر من تنطق امجاد في مثل هذه حريص ولا توصين. ولا تنسى عضيد الجنب وعماد عبد الله الفاصل بين العسر والليل. الله يبارك لابو سلطان فولاده بزواج فيصل والسلطان الميامين. من عزوة تكسب النماس وزيادة الله جعلهم رجوما للشياطين. انمور للحرب والهيات والرادة قضات للحق عرفوا موامين. ورقابهم عند خيل الوجه سدادة وجيههم بيض والسمعة براهين. المجد والعز والفرسان والقادة ثقبان في نصرة أهل الحق والدين. تقيف طوق الحجاز وثالث أوتاد وأخبارهم ما توفيها الدواوين. يا سادة الشعر لا قم تمدح السادة الكف وطيرها واجعل له جناحين. الشعر ما شاقني في مدح جلادة حاشا وكلا ولا حرك شراييني. بنات فكري من الجزرات ولادة وبيوت شعري على العليات وديني. أمتاز في وصف ممدوح على العادة من دون رابط على قبينه وبيني. صلاة ربي على المختار وأحفاد ما سال سيف الجهاد بدر وحنين. يا لالي يا لالا يا لالي يا لالا ما سال سيف الجهاد بدر وحنين. يا مرحبا في محل قال وجواد حيا الله الليل فاف القلب والعين. يا مرحبا ما صدع عصفور بن شاد واشتقت لغناه بين الحين والحين. يا مرحبا والفرح ذا شاعم عاد وحضوركم زاد شوقي يا محبين. حفل المشايخ عبد المحسن اشداد كمال لزومه وانا لازمه يعنيني. يستاهل المدح شيخ يقدح زناد بصيط كفه تقرب هالموازين. حلوى الشمايل طريق مبعد الماده بشير وجهه تقول من السلاطين. مدح الجواد الكريم احسان وعباده واليا مدحته معارفه تزكيني. بالذات لو كان قر من تنطق امجاد في مثل هذه حريص ولا توصيني. يا مرحبا في محل قال وجواد حيا الله الليل فاف القلب والعين. يا مرحبا ما صدع عصفور بن شاد واشتقت لغناه بين الحين والحين. يا مرحبا والفرح ذا شاعم عاد وحضوركم زاد شوقي يا محبين. حفل المشايخ عبد المحسن اشداد كمال لزومه وانا لازمه يعنيني. يستاهل المدح
شيخ يقدح زناد بسيط كفه تقرب هالموازين. حلوى الشمايل طريق مبعد ما تمشي تقول من السلاطين. مدح الجواد الكريم احسانه وعباده واليا مدحته معارفه تزكيني. بالذات لو كان قر من تنطق امجاده في مثل هذه حريص ولا توصيني. ولا تنسى عضيد الجنب وعماد عبد الله الفاصل بين العسر والليل. الله يبارك لابو سلطان فولاده بزواج فيصل والسلطان الفيامين. من عزوة تكسب النماس وزيادة الله جعلهم رجوما للشياطين. انمور للحرب والهيئة والرادة قضات للحق عرفوا موامين. ورقابهم عند خيل الوجه سدادة وجيههم بيض والسمعة براهين. المجد والعز والفرسان والقادة ثقفان في نصرة أهل الحق والدين. ثقيف طوق الحجاز وثالث أوتاد وأخبارهم ما توفي الدواوين. يا سادة الشعر لا قم تمدح السادة الكف وطيرها واجعله جناحين. الشعر ما شاقني في مدح جلادة حاشا وكلا ولا حرك شراييني. بنات فكري من الجزرات ولادة وبيوت شعري على العليات والديني. أمتاز في وصف ممدوح على العادة من دون رابط على قبله وبيني. صلاة ربي على المختار وأحفاد ما سال سيف الجهاد بدر وحنيني. يا لالي يا لالا يا لالي يا لالا ما سال سيف الجهاد بدر وحنيني. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه. الحمد لله مولى الجميل واهب العطاء الجزيل، أجود من أعطى وأصدق من أوفى. الحمد لله ما استلت السيوف وتصافحت الكفوف. الحمد لله على هذا اللقاء، والحمد لله له الثناء، له الحمد على نعمة الإكرام، وله الحمد على تمام الإنعام. حمداً حمداً على الإسلام، وشكراً شكراً على التفضيل، على التفضيل والإكرام. سبحانه جل وعلا القائل في محكم التنزيل: يا أيها الناس إنا جاء يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. والصلاة والسلام على من أرسله رحمة للعالمين، إمام المرسلين وسيد الأولين والآخرين وقائد الغر المحجلين، محمد صلى الله عليه وسلم. وأصلي وأسلم على آله وصحبه الكرام. ضيوفنا الكرام، باسم الشيخ عبد المحسن بن سلطان الشيخ النمري وأخيه
عبد الله بن سلطان الشيخ النمري وأبناءه، نرحب بكم أجمل ترحيب، فحياكم الله، فحياكم الله وبياكم، حللتم أهلاً ونزلتم سهلاً. أيها الحفل الكريم، كل أمر بغير ذكر الله أبتر، فمع شفاء النفوس وطب القلوب آيات من الذكر الحكيم يتلوها القارئ أحمد عبد المحسن الشيخ، فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال، رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار، ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله، والله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. أيها الحفل الكريم، لكل كتاب عنوان، ولكل مقام مقال، ولكل سيف نصاب، ولكل قبيلة شيخ. فالكلمة الآن لشيخ قبيلة مشايخ النمور، الشيخ عيضة بن عثمان الشيخ النمري، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا وجعلنا شعوبا وقبائل وألف بين قلوبنا، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الحضور الكرام من مشايخ وأعيان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرحب بكم في هذه المناسبة أجمل ترحيب في هذا المساء الجميل الذي يصادف موسم الورد الطائفي، فأهلاً وسهلاً بالورد وأهلاً وسهلاً بكم، وأقول حياكم الله في مناسبة من مناسبات قبيلة مشايخ النمور، محتفلين بزفاف اثنين من فرسان القبيلة وخيرة شبابها، وهما الشاب سلطان بن عبد المحسن الشيخ النمري، والشاب فيصل بن عبد المحسن الشيخ النمري. وأتمنى أن تقضوا معنا ليلة سعيدة في حفلنا، كما أننا نشكركم على تلبية دعوتنا وحضوركم، وأدعو الله العلي القدير أن يجعل ذلك في موازين حسناتكم، وأن يوفق العريسين في حياتهما الزوجية، وأن يكونوا من السعداء
وأن يرزقهم الله الذرية الصالحة، فمرحبا بكم مرة أخرى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحفل الكريم، الكلمة الآن لراعي الحفل الشيخ عبد المحسن بن سلطان الشيخ النمري، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أصحاب الفضيلة، أصحاب السعادة، شيوخ القبائل وأعيانها، رجال الفكر والأدب، أيها الحضور الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأهلاً ومرحباً بكم في حفل زفاف أبناء سلطان وفيصل، بارك الله لي فيهما، وبارك الله لهما، وبارك عليهما، وجمع بينهما في خير. إخواني الأعزاء، بفيض من الحب والتقدير، يسرني أصالة عن نفسي ونيابة عن أخي وأبنائي أن أرحب وأبنائي وكل من وقف معي وقفة رجل واحد، أن نرحب بكم أجمل ترحيب، ونقول لكم حللتم أهلا ووطأتم سهلا، وأن نتقدم لكم يا من تكبدتم عناء السفر ومشقته ملبين دعوتنا ومشاركتنا أفراحنا في حفل زواج أبنائنا، بخالص الشكر ووافر الامتنان على ما بذلتم من جهد وتحملتم من مشقة، ولا نملك إلا الدعاء بأن يجعل الله هذا التشريف في موازين حسناتكم، ونحن ندين لكم بالفضل، بالفضل الجميل، ولكم منا كل الشكر والتقدير، ونعتبر تشريفكم حفلنا هذا تاجاً على رؤوسنا ووساماً على صدورنا. نسأل الله عز وجل كما جمعنا في هذا المكان المبارك أن يجمعنا وإياكم في الفردوس الأعلى من الجنة، وأن يديم علينا وعليكم الأفراح والمسرات. وأنتهز هذه الفرصة لأوصي أبناء الشباب، أبنائي أوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم في السر والعلن، وصلة ذات القربى، والبعد عمن يدعون إلى الضلال، وأن تكونوا عوناً لدولتكم ضد من يحاول الإخلال بأمنها واستقرارها. وأدعو الله أن يديم علينا وعلى وطننا الأمن والاستقرار الذي نعيشه في ظل حكومتنا الرشيدة تحت قيادة خادم الحرمين الشريفين الملك عبد الله بن عبد العزيز، وسمو نائبه الأمير سلمان بن عبد العزيز آل سعود، وسمو النائب الثاني الأمير مقرن بن عبد العزيز آل سعود، أدام الله عزهم. ختاماً، نشكر كل من ساهم وشارك معنا في سبيل إنجاح هذا الحفل المبارك، وكل من اتصل أو أرسل أو اعتذر عن الحضور، والشكر موصول للشعراء المشاركين وقناة الساحة ومكتب القصير على التغطية المميزة، كما نشكر صفوف المحاورة، سائلين الله عز وجل أن يجعلنا وإياكم من أهل الإحسان، وأن يرزقنا وإياكم الجنة ونعيمها. ونرجو المعذرة إن كان حصل منا قصور، والله الموفق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحفل الكريم، المشاركة الآن مقدمة من الأستاذ عبد القادر صلاح صالح الشيخ النمري. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلاً بكم جميعاً في ليلة من أروع الليالي العمر، حيث الفرح عم كل الحضور، وقد اجتمع الأصحاب والأقارب والأحباب في قصر الغمير احتفاءً وبهجةً وفرحةً بزواج الشاب سلطان عبد المحسن النمري والشاب فيصل عبد المحسن النمري. فكانت تختلف عن كل الليالي، تسجل بميداد الذهب وتحتفظ كأروع المناسبات التي سيشهد الجميع بروعتها، حيث كان الحضور يعج بمشايخ القبيلة وكبار الشخصيات. ونقول لكم أهلاً بكم في قلوبنا قبل حروفنا. طاب اللقاء، طاب اللقاء وزاده تشريفكم في ليلة قد أشرقت أنوارها. ومن هنا نهني الذي بالأمس هنأنا المقدم عبد المحسن سلطان الشيخ، ونزف أسمى آيات التهاني والتبريكات للشابين، ونقول لهم كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما في خير. وفي الختام أسأل الله أن يجعل التوفيق حليفكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحفل الكريم، والآن مع قصيدة ترحيبية للشيخ عبد المحسن بن سلطان الشيخ النمري، يلقيها نيابة عنه ابنه حسن بن عبد المحسن الشيخ النمري. يا مرحبا، ترحيبة تضفي على كل الحضور، ترحيبة من هاجس يطرب لي غنابها، بل لي حضر في حفل أبو سلطان زاد النور نور. من ربعنا ومن القبائل كلها واصحابها، اعداد ما هبتها هبوب الصيف واعداد الزهور، واعداد ما نشا من الامزان واسقه ضابها، واعداد ما خط القلم بين الورق فوق السطور، وعد الوفود اللي تحج البيت والله جابها. مبروك يا سلطان يا العزوة ويا صقر الصقور، الله يديم أفراحكم والأولى تحظى بها. مبروك يا فيصل سمي السيف ويدوم السرور، الله يعز الدين والدولة ويعز كتابها. والمعذرة يا ضيوفنا إن كان جاء منا قصور، حنا اجتهدنا لأجلكم والنار من شبابها. واختامها صلوا على المختار يا كل الحضور،
صلاة ربي في الختام دايم نبدأ بها، صلاة ربي في الختام دايم نبدأ بها. سلامتك أيها الحفل الكريم. تتعاقب السنين ولا تختلف، وتتوالى الأيام ولا تختلف، أما الليلة فكل شيء مختلف. حفل بهيج تتقارب به القلوب وتأتلف، ومناسبة سعيدة، وحضور مشرف بكم، وكوكبة من الشعراء ستطرب النفوس لسماع أبياتهم وصياغة عباراتهم، وكأنها لآلئ منظومة بعقد فريد. فلطالما كان وما زال للشعر مكانة لدى العرب في الجاهلية وفي الإسلام، حيث كان الشاعر هو الحامي عن القبيلة، هو الحامي عن القبيلة بشعره من جهة، ومن جهة أخرى يدعو إلى الفضيلة وينهى عن الرذيلة، وداعياً إلى التمسك بالأخلاق الحميدة. ضيوفنا الكرام، لدينا الآن مشاركات لعدد من الشعراء لهذه الليلة، فالمشاركة الأولى للشاعر ناصر عبد العزيز جابر الشيخ النمري، فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله مساكم بكل خير. مرحبا وأهلا وسهلا. بارك الله لعرسان هذا الحفل وبارك عليهما وجمع بينهما في خير. حياكم الله في حلة أبو سلطان وحلة المشايخ وحلة النمور ثم حلة الثقفان. مرحبا وأهلا وسهلا. صلوا على النبي واذكروا الله. أعذب القصيد ما أعجب الحضار، واسأل الله أن أكون عند حسن الظن. يقول: مرحبا ترحيب تم من هاجس قداه، من معاني سجها ثم صاغها وابداها، صانها عن النقايص والمعاني الهزلة، والكمال يدوم لله أن قصر معناها. الشعر من فضل ربي ما عطاني إلا الله، أكتبه حسب المشاعر لو شقى معناها. الشعر عسر على اللي ما عرف بيبانه، عسر الجبال اللي تدوخ من نظر فعلاها، أنظمه ساعة وساعة ما أحول يمه، من صواريف الحياة، من صواريف الحياة اللي عسر ممشاها. والله النفسي تعاف أحيان نظم بياته، واتجاهل للهجوس المشغلة وانساها، لكن إنه يوميا خاني عزيز وغالي، ابن عم وجار وانواع الصلة تلقاها، لكن إنه يوميا خاني عزيز وغالي، ابن عم وجار وانواع الصلة تلقاها. المعاني صوغها لجله وشد الهمة، والله إني غير أقدر جيته وحماها، لجل هذا والله إنا نرخص اللي غالي، لجل أبو سلطان يسقي حرفنا مجناها. المعاني العظيمة سر له للطالة، المواقيف الجزيلة هو لها يسواها. وأبغي بارك لإخواني حفلهم وأشارك، فيصل وسلطان والله إنني يفداها. واسمحوا لي في ثنايا ما كتبت أنبه، العرب يم الخطورة سارية مسراها، نشرة الأخبار تنشر عارنا كل حزة،
الفتن فوق البسيطة ناشرة بلواها. وقفوا يا أهل الفخر، ما للفخر أي قيمة، وقفوا يا أهل الفخر ما للفخر أي قيمة، في زمان أعداء الأمة أمجادنا تاطاها. وقفوا يا أهل الفخر ما للفخر أي قيمة، في زمان أعداء الأمة أمجادنا تاطاها. العقيد إرهاب صارت والعدو مرهبنا، العقيد إرهاب صارت والعدو مرهبنا، مطرقة وسندان وإحنا بيننا مقساها. وسلامتكم. أيها الحفل الكريم، المشاركة الثانية للشاعر عبد العزيز إبراهيم صالح الشيخ النمري، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يفوتني أن أبارك لفرسان هذه الليلة، وأقول لهم مثل ما قال المصطفى صلى الله عليه وسلم: بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير، وأسأل الله لهم التوفيق في حياتهم. وأما القصيدة: باسم المشايخ اللي تعرف المواجيب، يا مرحبا بالضيف ما سال وديان، في حلة أهل الجود والكرم والطيب، في حفلة العرسان فيصل وسلطان. باسم المشايخ اللي تعرف المواجيب، يا مرحبا بالضيف ما سال وديان، في حلة أهل الجود والكرم والطيب، في حفلة العرسان فيصل وسلطان. يا فيصل العلم يا حر المناديب، يا مثبت علومك بحق وبرهان، في حماية السلطان سلطان يا ذيب، في حماية السلطان سلطان يا ذيب، يا ملجمين العدو في كل ميدان. هذه سلالة شيخ ملبي المطالب، الفزعة العربان في كل الأزمان، نطاحة العليا تعلى المراقيب، وتجازي الإحسان دايم بالإحسان. هذه النمور، هذه النمور اللي تغيب ولا تغيب، وفي حزة الماقف مطانيخ شجعان. هذه النمور اللي تغيب ولا تغيب، وفي حزة الماقف مطانيخ شجعان. قلته قلته نيابة عن جميع المعازيب، من شان أبو سلطان راعي الشان. يا مرحبا يا مرحبا بمكملين المواجيب، والطيب لأهل الطيب معنى وعنوان. من بعد ذكر الشعر قلته بترتيب، مبروك يلي عدهم مثل الأخوان، مبروك يلي عدهم مثل الأخوان. سلامتكم. أيها الحافل الكريم، المشاركة الآن للضيوف الكرام، فالمشاركة الأولى للشاعر تركي بن حسين السفياني، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير جميعا، وألف ألف مبروك لإرساننا وفرسان هذه الليلة. أما بالنسبة للمشاركة، يقول: الله من دنيا الشقى الله يا قوم، والواضح أن القادمة أمر ودها، أمر ودها يوم يمشي بثر يوم، أيام واجد ما حصينا عددها. أقول: هوى القلب الحيل مهموم، والعين فوق الخد زايد مددها، كم أخذت الأيام من شيخ زيزو، كم راح من ناسا ولحدا فقدها، كم أخذت الأيام من شيخ زيزوم، وكم راح من ناسا ولحدا فقدها، أحدا أعطاها الله وحد راح محروم، وحدا تجرع مرها مع نكدها، وحدا يقال له بس ريح ومخدوم، عايش في نعمة ما تعف في رغدها، وحدا من الصكات ما يعرف النوم، ما فيه ساعة كاملة قد رقدها، وحدا من الطيحات ما يقدر يقوم، وحدا يقوم ويحسب اللي بعدها، وحدا ابو وجهين ولسان مسموم، عقرب ثرى في كل ديرة تجدها، في كل
مجلس تاجده دائم الدوم والسالفه اليوم تطاها سردها، وصار الوفاء في المجتمع شبه معدوم، واهل الوعد ما عاد توفي وعدها. ذولاك جنبهم وتسلم من اللوم، من جنب الرديان يسلم نقدها. قاله مجرب جرب البيع والسوم، والتجربه مكسب لمن يعتمدها. قاله مجرب جرب البيع والسوم، والتجربه مكسب لمن يعتمدها. لعل ما قلناه واضح ومفهوم، واهل الحسد ربي كافي حسدها. وحدا عن اللي كل ما قلت محشوم، شرواكم وحدا عن اللي كل ما قلت محشوم. اهل الوفا والطيب محدا جحدها، والرزق من هو دور الرزق مقسوم، والرزق من هو دور الرزق مقسوم. واهل الحسد ربي كافي حسدها. وصلوا على المختار تكفون يا قوم، يا سامعين الصوت زيدوا عددها. سلامة الجميع واعذرونا. أيها الحفل الكريم، والآن مشاركة لصوت الحجاز للشاعر فهد سلمان القرشي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير جميعا. في البداية نبارك العرسان ونقول لهم بارك الله لكم وبارك عليكم وجمع بينكم في خير. وهذه المشاركة كان ودي أنها تكون بمناسبة الحفل ولكنها من الإرشيف، وكانت في أيام العيد، والليلة أعتبرها من ليل العيد. يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا سلامي عليكم جيت في الميعاد، والتهاني لكم في عيادنا عادة. دام عاد الفرح جعل الحزن لا عاد. قومي يا شيخنا نادى الفرح نادى، كلنا في يمينك زاد وانت زناد. ما يخيبوني قوم انتم لهم قادة، حفلة العيد تطفي الكره والأحقاد، والمساعي لدرب الخير من قادة. صفينا صف واحد لا يروح أفراد، المثل قال سد الريعين قادة. كم فقدنا لنا غالي يهز بلاد، كان مثل الجبل والرادة جعل قبره عليه دندن الرعاد. لين يام بالتراب القبر سجادة، رحلة المود ماني فالحياة جهاد. أحد خايب واحد محمود في جهاد، العبار نستقيها من ثمود وعاد، والفتن من نوايا الناس ولادا. يا بني عمنا كونوا على استعداد للتسامح والتسامح
يكونوا خيرات عباده. سلامتكم. أيها الحفل الكريم، والآن مع قصيدة شعرية باللغة العربية الفصحى للشاعر حسن بن رزيق آل درويش القرشي، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، وأصلي وأسلم على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أولاً نبارك للأخوين الكريمين ونسأل الله عز وجل لهما توفيقاً في حياتهما الزوجية. أيها الكرام، خير ما يقال الشعر فيه هو مدح النبي صلى الله عليه وسلم، صلوا عليه وسلموا. قصيدة في مدحه صلى الله عليه وسلم بمناسبة الاعتداء الآثم من النصارى في دولة الدنمارك، القصة الشهيرة التي تعرفونها. وهنا لابد أن يقف الشعر موقفه البطولي المشرف، وإلا لا يقال. أكفكفها من مقلتي أدمعاً حرّا، أترجمها في الحب للمصطفى شعراً، وأنظمها حتى إذا ما رضيتها بعثت بها شوقي، وقد ضوعت عطرا وقد سبقت خيل المديح ركائبي قديما، ولكن همة تطلب الفخر، وأي فخار أن جعلت قصائدي وصيرتها في الذود عن قدوتي مهرا، إذا لم يكن عذب القصيد منافحا يغيظ العدا سرا ويردعهم قهرا، فلا أنطق الله الشفاه بجملة ولا كتبت يمنا ولا سطرت يسرا، أسيد خلق الله كيف أصوغها وكيف أحيل الحرف في مدحكم تبرا، إذا قلت بحرا في الفضائل والتقى تكون بحار الأرض في بحركم قطرا، وإن قلت ليثاً في الشجاعة إنما مدحت ليوث الغاب إذ أحرزت ذكرى، أأذكر عقلاً أم سأذكر حنكة، فضائل جاءت من معينكم تترى، كفى بك فخراً أن مدحت بآية وأن نزلت في الغار، يا سيدي اقرأ، فكيف يدانيك السحاب برفعة وكيف توازيك المجرة والشعر، أبى الله إلا أن تكون مكرما، فكيف يروم الخلق في ذمكم أمرا، أحالبة الأبقار كيف تجرأت قواك فنالت من كرامتنا قدرا، جهلتي فكان القول منك عداوة، رفعت بها رجلا وثنيت بالأخرى، وما ضر لو أبقيتها وما ضر لو سخرتها في رعاية لأبقاركم، فالجهد في رعيها أبقى أقومي، إن السيل قد جاوز الزبا وظلم الأعادي جاوز الحد واستشرى، ألا فاجعلوها وثبةً عمريةً تزلزل أكباداً وتستجلب النصر، فما الصمت في بعض المواطن حكمة، ولكن مكر القوم يستلزم المكر. وسلامتكم. أيها الحفل الكريم، نريد التنويه بأن شعراء المحاورة لهذه الليلة بمشيئة الله تعالى ستكون للشعراء التالية أسماءهم: أولاً الشاعر مستور السفياني، ثانياً الشاعر محمد عيد الحويطي، ثالثاً الشاعر
زامل السبيعي. رابعاً الشاعر مرزوق المقاطي. خامساً الشاعر صالح بن عزيز. أيها الحفل الكريم، وفي الختام نشكر جميع الحضور ضيوفاً وشعراء ومشاركين فرداً فرداً، سائلين المولى عز وجل أن يجعل اجتماعنا اجتماعاً مرحوماً، وتفرقنا من بعده تفرقاً معصوماً، وأن لا يجعل فينا شقياً ولا محروماً، وأن يوفقنا لما يحبه ويرضاه، إنه ولي ذلك والقادر عليه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مرحبا في محل قال وجواد، حيا الله اللي لفاف القلب والعين. يا مرحبا ما صدى عصفور بنشاد، واشتقت لغناه بين الحين والحين. يا مرحبا والفرح ذا شاعم عاد، وحضوركم زاد شوقي يا محبين. حفل المشايخ عبد المحسن اشداد، كمال لزومه وانا لازمه يعني. يستاهل المدح شيخ يقدح زناد، بسيط كفه تقرب هالموازين. حلوى الشمايل طريق ببعد ماد، بشير وجهه تقول من السلاطين. مدح الجواد الكريم احسان وعباده، واليا مدحته معارفه تزكيني. بالذات لو كان قر من تنطق امجاد، في مثل هذه حريص ولا توصيني. ولا تنسى عضيد الجنب وعماد، عبد الله الفاصل بين العسر والليل. الله يبارك لابو سلطان فولاده، بزواج فيصل والسلطان الميامين. من عزوة تكسب النوماس وزيادة، الله جعلهم رجوما للشياطين. انمور للحرب والهيات والرادة، قضات للحق عرفوا موامين. ورقابهم عند خيل الوجه سدادة، وجيههم بيض والسمعة براهين. المجد والعز والفرسان والقادة، ثقفان في نصرة أهل الحق والدين. ثقيف طوق الحجاز وثالث أوتاد، وأخبارهم ما توفي الدواوين. يا سادة الشعر لا قم تمدح السادة، الكف وطيرها واجعل له جناحين. الشعر ما شاقني في مدح جلادة، حاشا وكلا ولا حرك شراييني. بنات فكري من الجزرات واللادة، وبيوت شعري على العليات والديني. أمتاز في وصف ممدوح على العادة، من دون رابط على قبله وبيني. صلاة ربي على المختار وأحفاد، ما سال سيف الجهاد بدر وحنين. يا لالي يا لالا يا لالي يا لالا، ما سال سيف الجهاد بدر وحنين. يا مرحبا في محل قال وجواد، حيا الله اللي لفاف القلب والعين. يا مرحبا ما صدى عصفور بنشاد، واشتقت لغناه بين الحين والحين. يا مرحبا والفرح ذا شاعم عاد، وحضوركم زاد شوقي يا محبين. حفل المشايخ عبد المحسن اشداد، كمال لزومه وانا لازمه يعنيني. يستاهل المدح شيخ يقدح زناد،
ينادي بصيط كفه تقرب هالموازين. حلوى الشمايل طريق مبعد ما تبشر وجهه تقول من السلاطين. مدح الجواد الكريم احسانه وعباده واليام دحته معارفه تزكيني. بالذات لو كان قر من تنطق امجاده في مثل هذه حريص ولا توصيني. ولا تنسى عضيد الجنب وعماد عبد الله الفاصل بين العسر والليل. الله يبارك لابو سلطان فولاده بزواج فيصل والسلطان الميامين. من عزوة تكسب النماس وزيادة الله جعلهم رجوما للشياطين. انمور للحرب والهيئة والرادة قضات للحق عرفوا موامين. ورقابهم عند خيل الوجه سدادة وجيههم بيض والسمعة براهين. المجد والعز والفرسان والقادة ثقفان في ناصرة أهل الحق والدين. تقيف طوق الحجاز وثالث أوتاد وأخبارهم ما توفيها الدواوين. يا سادة الشعر لا قم تمدح السادة الكف وطيرها واجعله جناحين. الشعر ما شاقني في مدح جلادة حاشا وكلا ولا حرك شراييني. بنات فكري من الجزرات واللادة وبيوت شعري على العليات والديني. امتاز في وصف ممدوح على العادة من دون رابط على قبله وبيني. صلاة ربي على المختار واحفاده ما سال سيف الجهاد بدر وحنين. يا لالي يا لالا يا لالي يا لالا ما سال سيف الجهاد بدر وحنين. يا مرحبا في محل قال واجواد حيا الله الليل فاف القلب والعين. يا مرحبا مصدع عصفور بن شاد واشتقت لغناه بين الحين والحين. يا مرحبا والفرح ذا شاعم عاد وحضوركم زاد شوقي يا محبين. حفل المشايخ عبد المحسن اشداد كمال لزومه وانا لازمه يعنيني. يستاهل المدح شيخ يقدح زناد بسيط كفه تقرب هالموازيني. حلوى الشمايل طريق مبعد ماده بشير وجهه تقول من السلاطين. مدح الجواد الكريم احسانه وعباده واليام دحته معارفه تزكيني. بالذات لو كان قر من تنطق امجاده في مثل هذه حريص ولا توصيني. ولا تنسى عضيد الجنب وعماد عبد الله الفاصل بين العسر والليل. الله يبارك لابو سلطان فولاده بزواج فيصل والسلطان الميامين. من عزوة تكسب النماس وزيادة الله جعلهم رجوما للشياطين. انمور للحرب والهيئة والرادة قضات للحق عرفوا موامين. ورقابهم عند خيل الوجه سدادة وجيههم بيض والسمعة براهين. المجد والعز والفرسان والقادة ثقفان في ناصرة أهل الحق والدين. تقيف طوق الحجاز وثالث أوتاد وأخبارهم ما توفيها الدواوين. يا سادة الشعر لا قم تمدح السادة الكف وطيرها واجعل له جناحين. الشعر ما شاقني في مدح جلادة حاشا وكلا ولا حرك شراييني. بنات فكري من الجزرات واللادة وبيوت شعري على العليات والديني. امتاز في وصف ممدوح على العادة من دون رابط على
بينه وبين صلاة ربي على المختار واحفاد ما سال سيف الجهاد بدر وحنين يا لالي يا لالا يا لالي يا لالا ما سال سيف الجهاد بدر وحنين يا مرحبا في محل قالوا أجواد حيا الله الليلة فاف القلب والعين يا مرحبا ما صدع عصفور بنشاد واشتقت لغناه بين الحين والحين يا مرحبا والفرح ذا جاع عاد وحضوركم زاد شوقي يا محبين حفل المشايخ عبد المحسن اشتاد كمال لزومه وانا لازمه يعنيني يستاهل المدح شيخ يقدح زناد بصيط كفه تقرب الموازين حلوى الشمايل طريق مبعد الماد بشير وجهه تقول من السلاطين مدح الجواد الكريم احسان وعباده واليام دحته معارفه تزكيني بالذات لو كان قر من تنطق مجاد في مثل هذه حريص ولا توصيني ولا تنسى عضيد الجنب وعماد عبد الله الفاصل بين العسر والليل الله يبارك لابو سلطان فولاده بزواج فيصل والسلطان الميامين من عزوة تكسب النماس وزيادة الله جعلهم رجوما للشياطين انمور للحرب والهيات والرادة قضات للحق عرفوا موامين ورقابهم عند خيل الوجه سدادة وجيههم بيض والسمعة براهين المجد والعز والفرسان والقادة ثقفان في نصرة أهل الحق والدين تقيف طوق الحجاز وثالث أوتاد وأخبارهم ما توفيها الدواوين يا سادة الشعر لا قم تمدح السادة الكف وطيرها واجعل له جناحين الشعر ما شاقني في مدح جلادة حاشا وكلا ولا حرك شرايين بنات فكري من الجزرات واللادة وبيوت شعري على العليات والدين أمتاز في وصف ممدوح على العادة من دون رابط على قبينه وبيني صلاة ربي على المختار واحفاد ما سال سيف الجهاد بدر وحنين يا لالي يا لالا يا لالي يا لالا ما سال سيف الجهاد بدر وحنين يا مرحبا في محل قالوا أجواد حيا الله الليلة فاف القلب والعين يا مرحبا ما صدع عصفور بنشاد واشتقت لغناه بين الحين والحين يا مرحبا والفرح ذا شاع ميعاد وحضوركم زاد شوقي يا محبين حفل المشايخ عبد المحسن اشتاد كمال لزومه وانا لازمه يعنيني يستاهل المدح شيخ يقدح زناد بصيط كفه تقرب الموازين حلوى الشمايل طريق مبعد الماده بشير وجهه تقول من السلاطين مدح الجواد الكريم احسان وعباده واليام دحته معارفه تزكيني بالذات لو كان قر من تنطق مجاد في مثل هذه حريص ولا توصيني ولا تنسى عضيد الجنب وعماد عبد الله الفاصل بين العسر والليل الله يبارك لابو سلطان فولاده بزواج فيصل والسلطان الميامين من عزوة تكسب النماس وزيادة الله جعلهم رجوما للشياطين انمور للحرب والهيات والرادة قضات للحرب
إبراهيم المجد والعز والفرسان والقادة تقفان في نصرة للحق والدين تقف طوق الحجاز وثالث وتاد وأخبارهم ما توفي الدواوين يا سادة الشعر لا قم تمدح السادة الكف وطيرها واجعل له جناحين الشعر ما شاقني في مدح جلاد حاشا وكلا ولا حرك شراييني بنات فكري من الجزرات واللادة وبيوت شعري على العليات وديني أمتاز في وصف ممدوح على العادة من دون رابط على قبله وبيني صلاة ربي على المختار وأحفاد ما سال سيف الجهاد بدر وحنين يا لالي يا لالي يا لالي يا لالي ما سال سيف الجهاد بدر وحنين يا مرحبا في محل قال وجواد حيا الله الليل فاف القلب والعين يا مرحبا ما صدع عصفور بن شاد واشتقت لغناه بين الحين والحين يا مرحبا والفرح ذا شاعم عاد وحضوركم زاد شوقي يا محبين حفل المشايخ عبد المحسن اشتاد كمال لزومه وانا لازمه يعنيني يستاهل المدح شيخ يقدح زناد بسيط كفه تقرب هالموازيني حلوى الشمايل طريق مبعد ماده بشير وجهه تقول من السلاطين مدح الجواد الكريم احسان وعباده واليا مدحته معارفه تزكيني بالذات لو كان قر من تنطق امجاده في مثل هذه حريص ولا توصيني ولا تنسى عضيد الجنب وعماد عبد الله الفاصل بين العصر والليل الله يبارك لابو سلطان فولاده بزواج فيصل والسلطان الميامين من عزوة تكسب النماس وزيادة الله جعلهم رجوما للشياطين انمور للحرب والهيئة والرادة قضات للحق عرفوا مواميني ورقابهم عن دخيل الوجه سدادة وجيههم بيض والسمعة براهين المجد والعز والفرسان والقادة ثقفان في نصرة أهل الحق والدين ثقيف طوق الحجاز وثالث وتاد وأخبارهم ما توفي الدواوين يا سادة الشعر لا قم تمدح السادة الكف وطيرها واجعل له جناحين الشعر ما شاقني في مدح جلاد حاشا وكلا ولا حرك شراييني بنات فكري من الجزرات واللادة وبيوت شعري على العليات والديني أمتاز في وصف ممدوح على العادة من دون رابط على قبله وبيني صلاة ربي على المختار وأحفاد ما سال سيف الجهاد بدر وحنين يا لالي يا لالي يا لالي يا لالي ما سال سيف الجهاد بدر وحنين يا مرحبا في محل قال وجواد حيا الله الليل فاف القلب والعين يا مرحبا ما صدع عصفور بن شاد واشتقت لغناه بين الحين والحين يا مرحبا والفرح ذا شاعم عاد وحضوركم زاد شوقي يا محبين حفل المشايخ عبد المحسن اشتاد كمال لزومه وانا لازمه يعنيني يستاهل المدح
شيخ يقدح زناد بسيط كفه تقرب هالموازين. حلوى الشمايل طريق مبعد ماده بشير وجهه تقول من السلاطين. مدح الجواد الكريم احسانه وعباده واليام دحته معارفه تزكيني. بالذات لو كان قر من تنطق امجاده في مثل هذه ولا توصيني. ولا تنسى عضيد الجنب وعماد عبد الله الفاصل بين العسر والليل. الله يبارك لابو سلطان فولاده بزواج فيصل والسلطان الميامين. من عزوة تكسب النماس وزيادة الله جعلهم رجوما للشياطين. انمور للحرب والهيا أهل الحق والدين. تقف طوق الحجاز وثالث أوتاد وأخبارهم ما توفيها الدواوين. يا سادة الشعر لا قم تمدح السادة الكف وطيرها واجعل له جناحين. الشعر ما شاقني في مدح جلادة حاشا وكلا ولا حرك شراييني. بنات فكري من امتاز في وصف ممدوح على العادة من دون رابط على قبينه وبيني. صلاة ربي على المختار واحفاد ما سال سيف الجهاد بدر وحنين. يا لالي يا لالا يا لالي يا لالا ما سال سيف الجهاد بدر وحنين. يا مرحبا في محل قال وجواد حيا الله الليل فاف القلب والعين. يا مرحبا ما صدع عصفور بنشاد واشتقت لغناه بين الحين والحين. يا مرحبا والفرح ذا شاعم عاد وحضوركم زاد شوقي يا محبين. حفل المشايخ عبد المحسن اشداد كما لزومه وانا لازمه يعنيني. يستاهل المدح شيخ يقدح زناد بسيط كفه تقرب هالموازين. حلوى الشمايل طريق مبعد ماده بشير وجهه تقول من السلاطين. مدح الجواد الكريم احسانه وعباده واليام دحته معارفه تزكيني. بالذات لو كان قر من تنطق امجاده في مثل هذه حريص ولا توصيني. ولا تنسى عضيد الجنب وعماد عبد الله الفاصل بين العسر والليل. الله يبارك لابو سلطان فولاده بزواج فيصل والسلطان الميامين. من عزوة تكسب النماس وزيادة الله جعلهم رجوما للشياطين. انمور للحرب والهيا والرادة قضاة للحق عرفوا موامين. ورقابهم عند خيل الوجه سدادة وجيههم بيض والسمعة براهين. المجد والعز والفرسان والقادة ثقفان في نصرة أهل الحق والدين. تقف طوق الحجاز وثالث أوتاد وأخبارهم ما توفيها الدواوين. يا سادة الشعر لا قم تمدح السادة الكف وطيرها واجعل له جناحين. الشعر ما شاقني في مدح جلادة حاشا وكلا ولا حرك شراييني. بنات فكري من الجزرات ولادة وبيوت شعري على العليات والديني. امتاز في وصف ممدوح على العادة من دون
وبين صلاة ربي على المختار وأحفاد ما سال سيف الجهاد بدر وحنين يا لالي يا لالا يا لالي يا لالا ما سال سيف الجهاد بدر وحنين يا مرحبا في محل قال وجواد حيا الله الليلة فاف القلب والعين يا مرحبا ما صدع عصفور بنشاد واشتقت لغناه بين الحين والحين يا مرحبا والفرح ذكاع معاد وحضوركم زاد شوقي يا محبين حفل المشايخ عبد المحسن اشداد كمال لزومه وانا لازمه يعنيني يستاهل المدح شيخ يقدح زناد بصيط كفه تقرب الموازين حلوى الشمايل طريق مبعد ماد بشير وجهه تقول من السلاطين مدح الجواد الكريم احسان وعباده واليام دحته معارفه تزكيني بالذات لو كان قرم تنطق امجاد في مثل هذه حريص ولا توصيني ولا تنسى عضيد الجنب وعماد عبد الله الفاصل بين العشر والليل الله يبارك لابو سلطان فاولاده بزواج فيصل والسلطان الميامين من عزوة تكسب النماس وزيادة الله جعلهم رجوما للشياطين نمور للحرب والهيئة والرادة قضات للحق عرفوا موامين ورقابهم عند خيل الوجه سدادة وجيههم بيض والسمعة براهين المجد والعز والفرسان والقادة ثقفان في نصرة أهل الحق والدين تقف طوق الحجاز ثالث أوتاد وأخبارهم ما توفيها الدواوين يا سادة الشعر لا قم تمدح السادة الكف وطيرها واجعل له جناحين الشعر ما شاقني في مدح جلادة حاشا وكلا ولا حرك شراييني بنات فكري من الجزرات واللادة وبيوت شعري على العليات والديني أمتاز في وصف ممدوح على العادة من دون رابط على قبينه وبيني صلاة ربي على المختار وأحفاد ما سال سيف الجهاد بدر وحنين يا لالي يا لالا يا لالي يا لالا ما سال سيف الجهاد بدر وحنين بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين فندعو الله في هذه الليلة المباركة وفي هذه الساعة المباركة والتي هي آخر ساعة من يوم الجمعة التي يستجيب فيها ربنا بإذنه تعالى الدعاء أن يبارك لهما ويبارك عليهما ويجمع بينهما على خير وصلنا إليكم إجابة لدعوتكم ومشاركتكم في أفراحكم والتي نسأل الله أن يديم علينا وعليكم الأفراح وأن يجعل أيامنا وإياكم أيامكم أفراح خيرا وسعادة بإذنه تعالى وقد وصل من ترونه من أبناء قبيلة الزهران في معية العم معجب وأولاده ومقدمين للعريسين هديتين من أبو عبد الله وأولاده ومن حضر معه من أبناء عمومته راجين قبولها وداعين الله قبل كل شيء أن يديم على بلادنا أمنها وأمانها واستقرارها في ظل القيادة الرشيدة بإذنه تعالى وأن يجعل الأيام كلها أيام أفراح وأن يبعد عن بلادنا شر الكائدين والحاقدين بإذنه تعالى وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم هذه هدية مني ومن أخواني ألف مبروك الله
ألف مبروك إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ضيوفنا الأعزاء، ربعي وجماعتي، نشكر الشيخ معجب وجميع قبيلة زهران على ما أبدوه وعلى ما كرموا به أبنائي، أتمنى لهم التوفيق والسداد. شكرا يا عم معجب، شكرا شكرا، أنت ومن جاع، أنت ومن جاء على ساقتك. هذا واجب، هذا مني ومن إخواني، حقيقة مرافقني، حقيقة أثلجت صدورنا، ولكن باسمي واسم وباسم قبيلة شيخ وقبيلة المشايخ النمور نشكركم على حضوركم، وتمنينا لو أنكم استمريتم معنا حتى انتهاء الحفل، ولكن حياكم الله حياكم الله حياكم الله. يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا عبد الله يا لا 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 سلام يا الحصن الحصينة سمى النمور أهل المقام ومن لها تاريخ سامي إكراما وشجاع اليدين سلام يا الحصن الحصينة سمو النمور سمو النمور أهل المقام ومن لها تاريخ سامي إكراما وشجاع اليدين في قدركم قمنا وجينا بوجوبا معنا وفا يجل الملامي بعيرة مردومة سنامي في قدركم يا الغانمين في قدركم قمنا وجينا معنا وفا يجل الملامي بعيرة مردومة سنامي في قدركم يا الغانمين يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا مرحبا عد المطر والراعد ترحيب لضيفنا واحد واحد في حلة الجود والكرم يا لا لا يا لا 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 لا
أهل الجود والكرم. يا مرحبا عد المطر والراعد ترحيبا بالضيفان واحد واحد حل سهل الجود والكرم. يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا لا الجود والكرم. ما جدعها الضيف لهم واجد والله على ما قوله أنا شاهد الله يحفظ حامي الحرم. ما زعزعها الضيف لهم واجد الله على ما قوله أنا شاهد والله يحفظ حامي الحرم. طابورة للموقف تدشه. سلام جات القوم يا سلام جات القوم سبقه دور على سفيان تلقى رجال فيها المدح يرقى طابورة بالموقف تدشه. طاوينا ما من عند بدرقة الربع والباقي نتبقى لو جاتك الاخماس طبقة لاقى الغمير ولاقى حوشة. يا لا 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 لا. يا مرحبا للضيف في الحلة تحية مستعدة وصدورنا وصدورنا تسع لضيف الله ما تقصر وفاه. يا لا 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 ويا لا لا ويا لا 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 وصدورنا لا لا ويا لا لا ويا لا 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 لا. يا مرحبا يا مرحبا للضيف في الحلة تحية مستعدة وصدورنا تسع لضيف الله ما تقصر وفاه. تحية مستعدة وصدورنا تسع لضيف الله ما تقصر وفاة. ما عندنا في حلالنا إلا طيبة قول وطيبة مدة الله يحييكم عدد الله يحييكم عدد ما ينظر الما من سماه. ما عندنا في حلالنا الا طيبه قول وطيبه مد
تمطر الماء من سما. لعبت على الجمهور ميلا من خوفها تهرب وتبعد. سلام ما في الامر حيله لدى السفاين المهيله لعبت على الجمهور ميلا من خوفها تهرب وتبعد. يا بد يا بد وما في عقيلة السلاحين عن مسيلة وانتم تشوفون المخيلة من فوقكم تبرق وترد. يا لا لا يا لا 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 يا بد وما فيكم عقيلة السلاح حيلوا عن مسيلة وانتم تشوفون المخيلة من فوقكم تبرق وترعد. يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا مرحبا يا مرحبا معيودة تارة أغلى من ربوح التجارة وعلى من أصوات المنارة ترحيبا نوا في المخايل غالي ولا فيكم خسارة. يا مرحبا معيودة تارة أغلى من ربوح التجارة وأعلى من أصوات المنارة مرح الترحيب نوم في المخايل غالي ولا فيكم خسارة. يا مرحبا معيودة تارة أغلى من ربوح التجارة وغلا من أصوات المنارة ترحيب نوم في المخايل غالي ولا فيكم خسارة. والله لو تقطع إشارة في موتر ماسك مساره وسايق وسايق مهارة وعداد في الطبلون مايل مايل لحق راعي الصدارة. والله لو تقطع إشارة في موتر ماسك مسارة وسايق وسايق مهارة عداد في الطبلون مايل مايل لاحق راعي الصدارة. يا لا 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 أهل الكرامة يلا بهل ذكركم مخبورة ما حي النسيه. تبقون يا سب النمور أهل الوفا وأهل الكرامة
يا لالا ذكركم مخبور ما حي النسيه يا لالا جناد واجبكم نقوده والملح سواق تامه عادات ربعي لدعى الداعي على الموعد تجيه جناب موجبكم نقوده والملح سواق تامه عدا ربعي لدعى الداعي على الموعد تجيه يا لا يا لا ليه ويا لا ليه ويا لا ليه لا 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 يا لا لا يا لا ليه ويا لا ليه ويا لا ليه لا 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 حي الله العزوه بني سفياني اهل الوفا من سابق الازماني يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 دم البقا وانتم وحنا لدعا داعي الحمية ميقافنا واحد ودعوانا وتجمعنا ثقيف يا لا لا يا لا لا ويا لا لا ويا لا لا ميقافنا واحد ودعوانا وتجمعنا ثقيف دم البقا وانتم وحنا لدعا داعي الحمية ميقافنا واحد ودعوانا ليا قلنا ثقيف يشهد لنا التاريخ بالعيلات يوم الجاهلية سقم الحريب بالوفا والطيبة مذهبنا شريف يشهد لنا التاريخ بالعيلات يوم الجاهلية سقم الحريب بالوفا والطيبة مذهبنا شريف يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 صلوا على شفيعنا يوم الحشر يوم الوعيد صلوا على شفيعنا يوم الحشر يوم الوعيد والله يحييكم تحية وافيا ميزانا صلوا على شفيعنا يوم الحشر يوم الوعيد والله يحييكم تحية وافيا ميزانها الناس تجهد والله الولي بيفعل ما يريد والأرض لله والسماء ما قفلت بيبانها الناس تجهد والله الولي بيفعل ما يريد والأرض لله والسماء ما قفلت ببانها حياكم الله الله يحييكم الله يحييكم حياكم الله يا مرحبا حياكم الله يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 لا
يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 سلام يا القمة الأصيلة اللي لها مذهب وقادي والها سيار والها مبادي وشيخها يعدل قبيلة سلام يا القمة الأصيلة اللي لها مذهب وقادي والها سيار والها مبادي وشيخها يعدل قبيلة سلام يا القمة الأصيلة اللي لها مذهب وقادي والها سير والها مبادي وشيخها يعدل قبيلة وهذيلة ميلتها ثقيلة يلفون لنا دا المنادي وإن جات الأيام الشداد قمة جبل ما فيها حيلة وهذيلة ميلتها ثقيلة يلفون لنا دا المنادي وإن جات الأيام الشداد قمة جبل ما فيها حيلة يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا مرحبا حنا عزمنا وانتم تكلفتم وجيتم لكن قل لي وش لقيتم فزنا لماتكم وقمنا يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا مرحبا حنا عزمنا وانتم تكلفتم وجيتم لكن نقول لي وش لقيتم فزنا لماتكم وقمنا يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 دمتم على العزة ودمنا وانتم بغيتم وش بغيتم إن كان بعتم واشتريتم ألا تحاسبنا اقتسمنا يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا تحاسبنا اقتسمنا دمتم على العزة ودمنا أنتم بغيتم واش بغيتم إن كان بعتم واشتريتم ألا تحاسبنا اقتسمنا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا اقتسمنا يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا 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 لا لا
سلامة يلي جابنا داعيها سما النمور اللي لهم شهرتهم بين القبائل تنعرف سيرتهم أهل الفعايل ينذكر طاريها سلام يلي جابنا داعيها سما النمور اللي لهم شهرتها اللي لهم شهرتها بين القبائل تنعرف سيرتها أهل الفعايل ينعرف طاريها جات العواني بوفا عانيها ربع رجال مشرفا حضرتها عن الضعيفة مبعده نظرتها الأولى ما يلحق راعيها اصبر يا شيخ لا اصبر اصبر جات العواني بوفا عانيها ربع رجال مشرفا حضرتها عن الضعيفة مبعده نظرتها الأولى ما يلحق راعيها يا لا لا يا لا لي لا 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 يا لا لا يا لا لي لا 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 يا لا لا يا لا لي لا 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 يا لا لا يا لا لي لا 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 يا لا لا يا لا لي لا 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 يا لا لا يا لا لي لا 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 يا لا لا يا مرحبا في قدوم علمي روح بالوفا ما هو بوهمي باسمي وباسم الشيخ أيضا شيخ الشيوخ وشيخ رسمي يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 شيخ الشيوخ وشيخ رسمي يا مرحبا في قدوم علمي روح بالوفا ما هو بوهمي باسمي وباسم الشيخ أيضا شيخ الشيوخ وشيخ رسمي يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 شيخ الشيوخ وشيخ رسمي يا مرحبا في قدوم علمي روح بالوفا ما هو بوهمي باسمي وباسم الشيخ عيضة شيخ الشيوخ وشيخ رسمي يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا شيخ الشيوخ وشيخ رسمي أنا حضرت وصافي اسمي ومن الشيام مضى قسمي أنتم لنا يوم العدو نغيظوا بحضوركم في حفلنا يزمنا يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 بحضوركم في حفلنا أنا حضرت وصافي اسمي ومن الشيام مضى قسمي أنتم لنا يوم العيون غيظوا وحضوركم في حفلنا زاد حزمي يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 لا
لقيت يا حمد من اللي في وقفته نمر متفلي، لشاف الهضب يمتعدي يقنص لك انا متعلي. يا لا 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 السيف له ملزم وحدة والعارفة ما يستكل. يا لا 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 والعارفة ما يستكل. حمي حما وحمي محلي وإن كان عندك علم قلي، السيف له ملزم وحدة والعارفة ما يستكل. يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا لا يا مرحبا روح برا في عنشانه بالليله وقفته يا مشكله واهل البعاين نارها تشعلها قوم ان تعاند صفها غلطانه. يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا لا يا مرحبا روح برا في عنشانه باللي يا مرحبا روح برا في عنشانه باللي لها وقفاته يا مشكلها واهل البعاين نارها تشعلها قوم ان تعاند صفها غلطانه. وربعي ثقيف اصل الوطن وعيانه اهل الفعل والناس ما تجهلها ولا تخاف من البشر بكملها ما تخاف غير من الولي سبحانه. وثقيف ربع ساس الوطن وعيانه وثقيف ربع ساس الوطن وعيانه اهل الفعل والناس ما تجهلها ولا تخاف من البشر بكملها ما تخاف غير من الولي سبحانه. يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا دام البقى يما الخطر لا تردى بالله خلك يا ابو صالح واعي ترى الرعيه في لزوم الراعي ما انت علي درب الخطر من حدا. دم البقى يما الخطر لا تردى بالله خلك يا ابو صالح واعي ترى الرعيه في لزوم الراعي ما انت على درب الخطر من حدا. Yeah.
فوق الخطر عرسكم ما عدا فوقك مخيلة برقها لماعي واللي يشوف بروقها يرتاعي والرعد فيها والمخيل اشتد. الله يبقيك الله يبقيك. يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 لا. سلام يا مرسل مقام الراسي قام لها صدر العرب مجلاسي قمن يا من لهم في كل قاله طاله يا بيت عز يا وثيق الساسي. يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا بيت عز يا وثيق الساسي. سلام يا مرسل مقام الراسي قام لها صدر العرب مجلاسي يا من لهم في كل قاله طاله يا بيت عز يا وثيق الساسي. سلام يا مرسل مقام الراسي قام لها صدر العرب مجلاسي يا من لهم في كل قاله طاله يا بيت عز يا وثيق الساسي. حنا قريش وجدنا العباسي أهل الشجاعة في النهار القاسي من نار مات السهم والخيالة وفعال ما تنقاس بمقياسي. احنا قريش وجدنا العباسي اهل الشجاعه في النهار القاسي من نار مات السهم والخياله وافعال ما تنقاس بالمقياسي. وضيفها يبشر بس
سعدوه يلقى التحية والكرامة. يا لا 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 يا لا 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 في نوبة ربعه للزعامة عدوها يمسي في لحده وضيفها يبشر بسعده يلقى التحية والكرامة. يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يلقى التحية والكرامة. يا لا يا لا يا لا لا يا لا لرحمنا قام الحشامي وكل موقف يحتمونه. عزيز وغالي والعلم يمشي بالركادي.
نعمل النمور أهل العنادي والنار من قد حز نادي وضيفهم يباشرون بالسمين الغالي يا هذه الحقيقة والكلام البادي يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 لي يا لا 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 يا لا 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 لي يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 اسم الرجال أهل المبادي قريش والتاريخ يكتب ومقافنا دايم ريادي يا لا لا يا لا لا يا قريش والتاريخ يكتب مقافنا دايم ريادي يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 مقافنا دايم ريادي سلام ما يحداها حادي باسم الرجال أهل المبادي قريش والتاريخ يكتب مقافنا دايم ريادي يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 مقافنا دايم ريادي جينا على حسب القوادي لأهل الكرم خطل ليادي واحنا لنا في العزة منسب بالطيبة ولا بالعنادي يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا لا بالطيبة ولا بالعنادي جينا على حسب القوادي لأهل الكرم خطل ليادي واحنا لنا في العزة منسب بالطيبة ولا بالعنادي لا سيب سيب انا اللي بقرا يا مرحبا والوافي يا اهل الوافي حسب المحبه والضمير الصافي وانا تراني محتزم بحزامي جنبي متين ولا علي خلافي يا مرحبا والوافي يا أهل الوافي حسب المحبة والضمير الصافي وأنا تراني محتزم بحزامي جنبي متين ولا علي خلافي والله دخل الله دمس مع عزوة اللي يحتمون القافي وفي المواقف تحتمل ميقافي ما تدرك في المعقف الزعمي تشهد لها البدوان والأشرافي مع
عزوة اللي يحتمون القافي ولا تواخر حزة الميقافي مات الدريق والموقف اللزامي تشهد لها البدوان والاشرافي يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 سلامة تسلم الوفا من فسر ما يبدا بزلة يا العزوة اللي تحتمل مقاف ما صار اختلافي سلامة تسلم الوفا من فسر ما يبدا بزلة يا العزوة اللي تحتمل مقاف ما صار اختلافي سلامة تسلم الوفا من فسر ما يبدا بزلة يا العزوة اللي تحتمل مقاف ما صار اختلافي سلامة تسلم الوفا من فسر ما يبدا بزلة يا العزوة اللي تحتمل مقاف ما صار اختلافي أنا قراش الليلة أنا تاريخ والغوين دل سفيانة ما تصعب على ندامة هذا الجو صافي احنا قراش الليلة أنا تاريخ والغوين دل سفيانة ما تصعب على ندامة إن الجو صافي يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا لا يا لا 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 رحبت بالحسن الحصين الداجي سموا قريش اللي العرب تفهمها واللي مدحها صح ما يظلمها زبنا الدخيل المغترق واللاجي يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا لا يا لا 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 يا لا لا زبنا الدخيل المغترق واللاجي زرحبت بالحصن الحصين الداجي سموا قريش اللي العرب تفهمها سموا قريش اللي العرب تفهمها واللي مدحها صح ما يظلمها من جد دخيل المغترق واللاجي يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا لا يا لا لا يا لا لا صح ما تحتاج يا لا لا يا لا لا يا لا لا ما تحتاج وثقيف ربعي صح ما تحتاج أهل الفعل كل العرب تعلمها تاريخها وانسابها يخدمها ثقفان نسبة يوسف الحجاجي ثقيف ربعي صح ما تحتاج أهل الفعل كل العرب تعلمها وتاريخها وانسابها يخدمها ثقفان نسبة يوسف الحجاجي يا لا لا يا لا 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 لا
يا لا لا يا لا لي لا لا لي لا لا يا لا لا يا لا لي لا لا لي لا لا يا لا لا يا لا لي لا لا لي لا لا يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 سلام يا سم والنمور القمة قمة جبل مزمومة ملتمة اللي يبا يرقى لها يحزاها باسم النمور اسم النمور مهمة سلام يا سم والنمور القمة قمة جبل مزمومة ملتمة اللي يبا يرقى لها يحزاها باسم النمور اسم النمور مهمة لكن قلبي من يسلي همه قفى بمال الناس وانا لم قفى بهالمامون ما عداها يوم اعتمد علي كبير الذمه لكن قلبي من يسلي همه قفى بمال الناس وانا لمه قفى بهالمامون ما عداها يوم اعتمد على كبير الذمه مرحبا الله يحييكم مرحبا الله يحييكم يا قريب بسم الله الرحمن الرحيم أيها الحفل الكريم صدق الشاعر القائل لو كان يهدى للإنسان قيمته لأهديتك الدنيا وما فيها ضيوفنا الكرام نستسمحكم الآن مع الإهداءات المقدمة للشيخ عبد المحسن سلطان الشيخ النمري وأبنائه الإهداء الأول مقدم من الشيخ محمد سعيد بن صالح الشيخ وأبنائه وهو عبارة عن بشت وسيفين الإهداء الثاني مقدم من الأستاذ عبد القادر صلاح الشيخ وأبنائه وهو عبارة عن بشت وسيفين الإهداء الثالث مقدم من أبناء عوض بن صالح الشيخ النمري وهو عبارة عن سيوف
الإهداء الرابع مقدم من الشيخ محمد عبد الله الباشا الحويطي، وهو عبارة عن سيفين ومبلغ مالي 10,000 ريال. الإهداء الخامس مقدم من الشيخ علي مسفر القحطاني، وهو عبارة عن مصحفين كريمين. الإهداء السادس مقدم من أبناء مصلح إبراهيم الشيخ، وهو عبارة عن مسدسين. الإهداء السابع مقدم من الشيخ هاشم بن حامد الشيخ، وهو عبارة عن بشت وتولة ورد طائفي وسيفين ومبلغ مالي. الإهداء الثامن مقدم من الشيخ عبد الرحيم بن زيد الشيخ وأبنائه، وهو عبارة عن بشتين لأبو العرسان وأخيه. امشي. وهو عبارة عن بشتين لأبو العرسان وأخيه وسيفين للعرسان. الإهداء التاسع مقدم من الشيخ أحمد كينان الزهراني، وهو عبارة عن مسدسين وبشت وتولة عود ومبلغ مالي. الإهداء العاشر مقدم من أبناء محمد بن علي الشيخ، وهو عبارة عن سيفين ومبلغ مالي. أما الآن أيها الحفل الكريم، مع الإهداءات المقدمة من الشيخ عبد المحسن بن سلطان الشيخ وأبنائه وأخيه الشيخ عبد الله بن سلطان الشيخ النمري وأبنائه للمشاركين في هذا الحفل المبارك. الإهداء الأول للشاعر مستور السفياني، فليتفضل، وهو عبارة عن بشت ملكي. الإهداء الثاني مقدم للشاعر محمد عيد الحويطي،
وهو عبارة عن بشت ملكي. الإهداء الثالث للشاعر زامل السبيعي. الإهداء الرابع للشاعر مرزوق المقاطي. الإهداء الخامس للشاعر صالح بن عزيز القرني. الإهداء السادس للشاعر ناصر عبد العزيز جابر الشيخ النمري. الإهداء السابع للشاعر عبد العزيز إبراهيم صالح الشيخ النمري. الإهداء الثامن للشاعر حامد هليل السفياني. الإهداء التاسع للشاعر تركي حسين السفياني. الإهداء العاشر للشاعر فهد سلمان القرشي. الإهداء الحادي عشر للشاعر أحمد عبد الله الخالدي. الإهداء الثاني عشر للشاعر فواز علي الأنصاري. الإهداء الثالث عشر للشاعر محمد الأنصاري. الإهداء الرابع عشر للشاعر سعود الزويهري. الإهداء الخامس عشر للشاعر عبد العزيز عابد السفياني. والآن أيها الحفل الكريم مع إهداءات الدروع. الإهداء الأول للأستاذ فهد محمد الكامل. الإهداء الثاني للأستاذ ماجد بن زبار السبيعي. الإهداء الثالث للأستاذ خالد الأنصاري. الإهداء الرابع للأستاذ أحمد رد النمري. الإهداء السادس للأستاذ عبد العزيز عابد السفياني. الإهداء السابع للأستاذ أحمد العمري. الإهداء الثامن للأستاذ عائشة السفياني. الإهداء العاشر للأستاذ عثمان العثماني. والإهداء الحادي عشر مقدم لمقدم الحفل سعد محمد سعيد الشيخ النمري. وأخيرا نشكركم على استماعكم ونواصل حفلة المحاور.
يا مرحبا في محل قال وجواد حيا الله الليلة فاف القلب والعين. يا مرحبا ما صدى عصفور بنشاد واشتقت لغناه بين الحين والحين. يا مرحبا والفرح ذا شاعم عاد وحضور